السلام عليكم المتتبعين ديالنا العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى انكم تكونوا على خير وبخير ويلقاكم هذا الفيديو في احسن حال ان شاء الله. غنشارك معكم واحد mini vlog خرجت بنياتي. ايوا كما العادة الدراري الصغار كيبغيو يخرجوا، كيبغيو يدوروا، كيبغيو يلعبوا. ايوا صافي ديتهم، ها انا خرجتهم من واحد الجريدة هنايا غاديين. انا جالسة كنتشمش، سرحت رجيلاتي في هاد الشميشه كنتشمش. ايوا صافي البنيات مشاو كيلعبوا. هنايا حطيت الغدا ديالنا، يعني بنادم ماشي ضروري يكون الفلوس بزاف ديال الفلوس باش تخرجي باش تفوجي، من القليل الله كيجيب الكثير. حنايا دابا دينا الغديوه ديالنا، درت هي السندويتشات، ديت ال dessert للدريات، ديت لهم شي عصيرات، صافي مشينا. المهم هو انهم يفوجوا ويلعبوا وينشطوا، يعني ماشي بقاو هي سادين عليهم في الدار كل نهار كل نهار. هنايا نور كتلعب الزعلوله، هي واروى، ها هي حتى هي موانسه مع الدريات ناشطين. ايوا صافي الدراري الصغار ضروري مرة مرة هما كيبغيو يخرجوا، ضروري مرة في السيمانة على الاقل. واخا دابا راكم عارفين كاملين القراية ما كاينه ما والو. المهم هي بالنسبة للدراري الصغار اللي كيقراو في الروض حتى هما كيبغيو يخرجوا، كيجلسوا ها نهار الحد تقريبا، يلا كيبغي كلشي يخرج. ايوا ضروري ما تديهم يفوجوا شوية، ضروري هما كيبغيو يخرجوا. ايوا من هنايا اختي حتى انا باغا نفوج على راسي شوية، حتى انا تزعللت معاهم. ايوا رجعت انا، رجعت عقلي بحالي بحالهم، درت راسي دريه صغيرة، مشيت كنلعب معاهم يا اختي، كنلعب مع بنياتي. ايوا شنو يعني غنبقاو ديما هزينا فين تخاتي، وبنادم بشوية يخفف على راسو شوية. ايوا هنا يا اختي قلت كنلعب مع بنياتي، انا مازال كاع ما تغدينا هنايا، من بعد مشينا تغدينا. ايوا وهبطنا جلسنا حتى ديك 5 جوية 5 هبطنا. هنا اختي حنا غاديين وهو يبان لينا مول la glace، ها انتي غادي ناخذ la glace للوليدات صغار. اروى قالت لك ولا ماما بغيت la glace، خدينا la glace وتمنا غاديين في حالاتنا. اروى قالت لك والو ديني المارينا بغيت نشوف الحوت، عافاك ماما بغيت نشوف الحوت. حتى هي اللي ما تعاودش زيدي. مشينا تمشينا، منها نديرو ال sport، منها نفوجو شوية. ايوا حنا غاديين، ها هي نور رجعت قالت لك ماما طاح ليا la glace. ايوا خيتي يخلفوا الله، زيدي كنتمشاو. ها حنا غاديين في حالاتنا، غاديين كندورو. ايوا كنتساراو شوية. ايوا حنا هما كيبان لينا هانا كندور في عويناتي وهو يبان ليا كيركبوا شي حاجة، ما عرفتش هاد المعرض ولا هاد العجب. المهم هو يبان لنا مول البالونات، ها حنا بغينا عاوتاني بالونات، خدينا بالونات يا اختي شوية ويفرح الوليدات الصغار، يعني ماشي شي حاجة اللي هي كثيرة. المهم هما كيفرحهم اي حاجة. ايوا صافي غادي ياخذوا بالونات، من بعد غادي يلعبوا. غادي خصني نجلس ثاني نتسناهم واحد شوية ينقزوا ويلعبوا شوية هنايا بهاد البالونات هادو. ايوا غنكونوا عاوتاني وحنا نكملوا الطريق ديالنا ثاني غاديين. ايوا هادو هما الوليدات الصغار، بنادم بصح خاطر معاهم، خاطر معاهم. ايوا صافي جلست تسنيت بنيتي وسعت خاطري وجلست كنتسناهم يلعبوا، يحنقزوا حتى يشبعوا، يقول لهم راسهم بركة. ايوا صافي داكشي اللي درت، جلست تسنيتهم حتى شبعوا تحنقيز. ايوا يا اختي وزدنا في حالاتنا، كملنا طريقنا غاديين كنتمشاو. يبان لينا الكوتشي، قالت لك اروى ولا ماما نركبو في الكوتشي، قلت لها واخا المرة الجاية ان شاء الله نركبو في الكوتشي. عا زيدي نكملو طريقنا ونمشيو عند الحوت قبل ما يظلم الحال ما غتشوفي والو. يعني راه 6 العشية هادي غاديين وحنا كندورو، حنا كنتسركلو غاديين كنفوجو. ايوا صافي منها بنادم يتحرك يدير ال sport، منها الوليدات حتى هما يتحركوا شوية. ايوا هنايا وصلنا عند الحوت، بقينا هنايا ماما نوكلو الحوت، ماما نوكلو الحوت، اللي لقاوها يلوحوها ليهم، اللي لقاوها يلوحوها ليهم. ايوا يا اختي بقينا هنايا واقفين كنتمنظروا على منظر، يا سلام يا سلام على منظر. ايوا صافي هنايا بقينا واحد شوية. هنايا واحد المدة نيت وحنا واقفين هنايا كنشوفو، ما بغاوش يتحركوا ليا من حدا الحوت. ماما الحوت، ماما الحوت. وهاد العجب هذا فيها شي سلوكه، هانتوما كي كتشوفي فيهم ما كنحملهمش انا. قدر الله، الله يحفظ، يتكى عليهم شي واحد ولا الدري صغير شي واحد ما ردش ليه البال يتلاح من تما، الله يحفظ، يا ربي تحفظ الجميع. ايوا صافي بقينا هنا، هانتوما شفتو كيلوحو لهم الماكلة وهما كيتجمعوا عليهم. ايوا هنايا صافي رجعنا في حالاتنا، غاديين في حالاتنا. هنا اروى كتغوت ماما باغا نعوم، ماما عافاك ماما باغا نعوم. يا واخا بنيتي، المغرب هذا قريب وقالت لك باغا تعوم. الدراري الصغار وصافي. وحنا راجعين في حالاتنا كنتمشاو. هانتوما كتشوفوا دوك البانونات اللي خديناهم، هانتوما بداو كيطرطقوا، كاين ها باق بالبلاق. ايوا صافي حنايا طالعين. سبحان الله العظيم، كانت واحد الشميشه بالنهار كانت حارة قاصحة. ايوا واحد شوية سبحان الله هو يدور البرد دغيا دغيا، هبطات الضبابه. صافي حنا هنايا غاديين في حالنا في العشية هادي، راه بدا المغرب هنا. ايوا صافي وطلعنا في حالاتنا. ايوا الا بقيتو مع هذا الفيديو حتى الاخر ما تنساوش ديروا لي الاشتراك و j'aime، بارطاجيو الفيديو، الله يجزيكم. سديت جاكيتك كاين البرد. ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، وشكرا على.